تعمل إيه لو لقيت شريك حياتك فجأة بقى مهووس بالتحكم فيك وبقى عنيف معاك؟ هالي أندرسون طالبة تمريض عندها 22 سنة ما كانتش تعرف إن صداقتها مع أورلاندو تاسيرو هتتحول لكابوس. أورلاندو كان بيعمل المستحيل علشان يحتفظ بيها، وللأسف الموضوع انتهى بطريقة بشعة. لكن مين هو أورلاندو؟ وإزاي قدر يهرب من البلد قبل القبض عليه؟ وإزاي ظروفه الخاصة خلت القضية معقدة جدا في المحكمة؟ وإيه اللي حصل في القضية دي من البداية؟ ده اللي هنعرفه مع بعض وإحنا بنحكي تفاصيل قضيتنا. بس قبل ما نبدأ حابة أفكركم، لو لسه مشتركتوش في القناة ياريت تنوروني بالاشتراك وتصلوا على النبي في كومنت وتدعموني بلايك للفيديو، واستعدوا لتفاصيل القضية. النهاردة هنروح لمدينة صغيرة اسمها بنجهاماتون، على بعد 170 ميل شمال غرب نيويورك. المدينة دي مشهورة بوجود جامعة بنجهاماتون، واللي هي مكان لحوالي 18 ألف طالب، ودول جزء كبير من سكان المدينة. جامعة بنجهاماتون موجودة في شمال شرق أمريكا، وبتقدم تعليم عالمي للطلبة، وبتديهم فرصة يدرسوا تخصصات متنوعة بنظرة دولية. الجامعة دي واخدة تصنيف عالي جدا من الطلاب، علشان كده هي من الأماكن اللي بيتمنى يدرس فيها الطلاب على مستوى العالم. في 9 مارس سنة 2018 حصل اكتشاف مرعب هز الجامعة ومدينة بنجهاماتون كلها. الطالبة هالي أندرسون اللي عندها 22 سنة ما رجعتش لسكن الطلبة في اليوم ده، وزمايلها بدأوا يقلقوا. هالي كانت على علاقة كويسة جدا مع أصدقائها ودقيقة في مواعيدها، فلما أصدقائها لاحظوا غيابها كان ده بالنسبة لهم مش العادي من هالي، وخصوصا كمان لأنهم كانوا بيحاولوا يتواصلوا معاها من يوم 8 مارس الصبح، ولما مردتش على مكالماتهم ولا رسايلهم طول اليوم القلق زاد. أصدقاء هالي وقتها قرروا يتصرفوا، ولحسن حظهم هالي كانت ذكية وعارفة أهمية مشاركة موقعها مع صحابها، وكان عندها ميزة العثور على الأصدقاء على جهاز الآيفون بتاعها، وده خلى الناس اللي بتثق فيهم يعرفوا مكانها في أي وقت. أصدقاء هالي لما دخلوا من تليفوناتهم علشان يعرفوا مكانها اكتشفوا إن آخر موقع معروف للآيفون بتاعها مش في سكنها، لكن في شقة حبيبها السابق أورلاندو. في اللحظة دي أصدقاء هالي قرروا يروحوا شقته علشان يشوفوا إيه اللي بيحصل هناك، ولما وصلوا لاحظوا إن الأنوار مطفية والأبواب مقفولة وعربية أورلاندو مش موجودة قدام البيت. أصدقاء هالي وقتها حسوا إن في حاجة غلط، وقرروا يدخلوا بيت أورلاندو من خلال أحد الشبابيك. بس المفاجأة بالنسبة لهم إنهم لما دخلوا لقوا جثة صديقتهم هالي في أوضة نومه. وقتها طبعا اتصلوا بسرعة بال911 على طول. القصة دي فيها تفاصيل أغرب من كده، بس قبل ما نكمل خلينا الأول نتعرف على هالي أندرسون. هالي اتولدت في 9 مايو سنة 1995، وكان عندها أخت أكبر منها. وعاشت هالي طول حياتها في ويست باري، اللي بتبعد حوالي 200 ميل جنوب شرق الجامعة وقريبة من مدينة نيويورك. عاشت هالي هناك مع والدها جوردن ووالدتها كارين وأختها الكبيرة مالين. هالي كانت معروفة بروحها المرحة وحبها للضحك، وكانت بتحب الموسيقى ودايما متعاطفة مع كل اللي حواليها. علشان كده ما كانش غريب إنها تكون صداقات كتير في أي مكان تروحه، وما كانتش بتخاف تعبر عن رأيها قدام أي شخص أيا كان مين. في 2013 هالي انتقلت من بيت عيلتها وراحت لمدينة بنجهاماتون، وفي نفس السنة دخلت الجامعة هناك وقررت تدرس تمريض لمدة 5 سنين. وأثناء دراستها في الجامعة اشتغلت في كافيه ياسمين اللي جوه الحرم الجامعي. الشغل ده كان بس علشان تساعد نفسها وهي بتدرس، لكن بعد التخرج كانت ضامنة إنها هتشتغل في مستشفى نورثويل الصحي، وبالتحديد في غرفة الطوارئ. هالي كانت واثقة من نفسها وهي في الجامعة، وفي آخر سنة ليها قابلت طالب اسمه أورلاندو تاسيرو. أورلاندو كان شخص غريب شوية، أصله كان من نيكاراجوا وقضى نص حياته في ميامي، فكان بيسافر ما بين البلدين كتير. صحاب هالي وصفوا أورلاندو إنه كان لطيف وبيعرف إزاي تخليك تضحك، وكان في نفس الوقت محترم جدا.
أورلاندو في الفترة دي كان معجب بهالي، وهي كمان كانت بتبقى مبسوطة لما بتكون معاه، بس مع ذلك ما كانتش مستعدة تربط نفسها بحد معين. أثناء وجود هالي في الجامعة كانت متعودة تخرج مع شباب تانيين بما فيهم حبيبها السابق كيفن، وأصلا هالي كانت قابلت أورلاندو واتعرفت عليه عن طريق كيفن. ورغم إن هالي في الوقت ده عرفت أورلاندو إنها عايزة تعيش حياتها بحريتها، لكن أورلاندو ما قدرش يقبل ده، ومن هنا بدأت المشاكل. أوقات كتير كانوا بيقضوا لحظات حلوة مع بعض، بس أورلاندو كان بيتعصب على هالي لما كانت بتخرج مع شباب تانيين غيره أو حتى مع كيفن، وكان دايما بيروح لها بيتها من غير ما يقول لها علشان يجبرها تقعد في البيت وما تخرجش مع حد غيره. الوضع ده كان بيضايق هالي وبيستفزها، بس فضلت ساكتة لحد ما في سبتمبر 2017 هالي وهي خارجة من بيتها الصبح لقت كل كاوتشات عربيتها متقطعة، وطبعا الضرر ده كلفها أكتر من $600، وده كان مبلغ كبير بالنسبة لطالبة. هالي وقتها كانت متأكدة إن أورلاندو هو اللي عمل كده، وخصوصا لأنها كانت مقضية الليلة اللي قبلها مع كيفن، وأورلاندو عرف بكده. هالي في الوقت ده سجلت الحادثة على ستوري في سناب شات، وأورلاندو رد عليها وقال لها إن بالصدفة كاوتشات عربيته هو كمان اتقطعت. هالي عرفته وقتها إنها هتبلغ الشرطة باللي حصل، ورد عليها أورلاندو وقال لها ما ظنش إن دي فكرة كويسة. وفعلا هالي وقتها ما بلغتش الشرطة عن اللي حصل لها، لأنها لو وجهت التهمة لأورلاندو كان ممكن يطرد من الجامعة، فقررت ما تعملش كده علشان تحافظ على مستقبله، ولأنها ما كانتش عايزة تكون قاسية معاه بدل ما تطرده من حياتها، ففضلت تتواصل معاه بطريقة عادية. ومش معروف وقتها إذا كانوا بقوا أصدقاء بعد كده ولا كانوا مرتبطين، لكن أصحابهم لاحظوا إنهم لسه بيقضوا وقت مع بعض، وللأسف العلاقة دي انتهت بشكل مأساوي. في الفترة دي هالي كانت في الشهور الأخيرة من الجامعة، وفي ليلة 7 مارس 2018 كانت سهرانة مع شوية من أصدقائها، شربوا نبيت ولعبوا طاولة لوقت متأخر قوي، وهالي قضت الليلة معاهم. وحوالي الساعة 3 صباحا قررت تروح تقابل أورلاندو، والكاميرا اللي جنب بيت أورلاندو سجلت دخولها البيت الساعة 3:15 صباحا. ومش معروف بالظبط إيه اللي حصل في الساعات اللي بعد كده، لكن اللي متأكدين منه إن هالي ماتت ما بين الوقت ده والساعة 10 صباحا، وده لأن كاميرا المراقبة اللي على بيت أورلاندو سجلت إن بعد حوالي 7 ساعات، وبالتحديد الساعة 10:48 صباحا، أورلاندو خرج من شقته لوحده ورجع بعد شوية ومعاه علاج منوم. طبعا في خلال الوقت ده كانوا أصدقاء هالي بدأوا يلاحظوا غيابها، وفضلوا قلقانين عليها لحد ما عرفوا من خلال موقع تليفونها إنها في بيت أورلاندو، وراحوا لهناك واقتحموا بيته يوم 9 مارس 2018. وبعد ما الأصدقاء لقوا جثمان هاني في سريره بلغوا الشرطة، وبعد وصول رجال الشرطة والمحققين لبيت أورلاندو اكتشفوا إنه كاتب جواب باللغة الأسبانية بيقول فيه إنه ما كانش يتخيل إنه هيعمل كده، وإنه آسف لوالده، وبيقول إنه هيشوفه قريب. والد أورلاندو كان مات من كام سنة فاتوا، فكان أورلاندو وقتها يقصد إنه هيشوفه في الآخرة. رجال الشرطة أثناء تفتيشهم للبيت عرفوا إن أورلاندو حاول يشنق نفسه، بس القدر خلاه يقع وتتخبط راسه ويتعور بدل ما يموت. والسائل الأحمر لأورلاندو كان موجود في مدخل البيت. رجال الشرطة في الوقت ده كانوا بيمشطوا المنطقة اللي حوالين بيت أورلاندو على أمل إنهم يقبضوا عليه بسرعة. في نفس الوقت ده اكتشف رجال الشرطة إن قبل كام ساعة من اكتشافهم للجريمة وصل لطوارئ الشرطة مكالمة من أخت أورلاندو، وطلبت منهم إنهم يروحوا يطمنوا على أخوها ويعملوا فحص لبيته. وده كان بعد ما أورلاندو كلمها وقال لها إنه عمل حاجة فظيعة وإنه عار عليهم. دورية من الشرطة ساعتها اتحركت لبيت أورلاندو، بس لقوا البيت ضلمة والبيبان والشبابيك مقفولة، وبعد ما خبطوا ومحدش فتح مشوا وسابوا المكان. المحققين في اللحظة دي بقوا متأكدين إن أورلاندو هو اللي ارتكب الجريمة، وهم بيدوروا عليه اكتشفوا إنه ساب البلد وهرب وراح لنيكاراجوا.
الشرطة ساعتها أعلنت إنهم عايزين يستجوبوا أورلاندو تاسيرو اللي كان هو كمان طالب تمريض في بنجهاماتون وصديق هالي السابق، وفي نفس الوقت مواطن أمريكي وكان بيقيم في ميامي. المشكلة هنا إن الجثة بتاعة هالي اتلقت في بيت خارج الحرم الجامعي، والشرطة كانت أعلنت إن أورلاندو هرب لنيكاراجوا قبل ما يلاقوا الجثة. الحكاية كده بقت معقدة، لأن لما المشتبه فيه في جريمة قتل بيكون في نفس البلد اللي حصلت فيها الجريمة، بيكون سهل محاكمته حسب النظام القضائي للبلد، ولو هرب بيكون برضه سهل يجيبوا المجرم، لأن معظم البلاد بيكون عندها اتفاقيات تسليم المجرمين. بس ده برضه بيعتمد على العلاقة ما بين البلدين. في حالة نيكاراجوا بقى، فهنا مفيش معاهدة تسليم مجرمين بين الولايات المتحدة ونيكاراجوا، فنيكاراجوا مش ملزمة تسلم أورلاندو، ولأنه كمان معاه جنسيتها، وبما إن أورلاندو مواطن في البلدين، القضية كانت صعبة جدا، والوضع ده كان غير مريح تماما لعيلة هالي، وكمان بيقلق الضباط اللي شغالين على القضية، والمحققين كانوا متشائمين وحاسين إنهم مش هيعرفوا يقدموا أورلاندو للمحاكمة في أمريكا، والقرار بشأن أورلاندو هيبقى في إيد حكومة نيكاراجوا. وفي الوقت ده عائلة هالي والمحققين الأمريكيين كانوا لازم يستنوا ويشوفوا إيه اللي هيحصل. في الوقت ده ضباط الطب الشرعي في أمريكا كانوا بيشتغلوا علشان يعرفوا سبب وفاة هالي. التشريح أثبت وقتها إنها ماتت بسبب الاختناق عن طريق الضغط عليها، وكان عندها كدمات واضحة حوالين رقبتها ودراعها، واتضح كمان إنها توفت في الفترة اللي كان فيها أورلاندو في البيت، واللي تم حسابها من لقطات الكاميرات. بالنسبة لأورلاندو بقى، فكان رجع لعيلته في نيكاراجوا، ورغم الإشعار الدولي للقبض عليه إلا إنه كان حر تماماً. وقتها جامعة بنجهاماتون كانت حزينة على فقدان هالي أندرسون، واتلغت الدراسة لطلاب التمريض اللي في السنة الأخيرة يوم الاثنين اللي بعد وفاتها، وأصدر رئيس الجامعة هارفي سيتنر وعميد التمريض ماريو آرس بيانات كتير بيعبروا فيها عن حزنهم على وفاة هالي، وقدموا التعازي لأصدقائها وعيلتها. وقتها عيلة هالي وأصدقائها كانوا مصدومين لوفاتها، وكلهم عايزين حاجة واحدة بس، وهي العدالة ضد الوحش المسؤول عن قتلها. وطبعا لأنهم كانوا عارفين إنه هرب لنيكاراجوا، الكل وقتها اتوجه للسلطات النيكاراجوية وطلبوا منهم تحقيق العدالة. وساعتها حرية أورلاندو انتهت، وبعد أيام قليلة اتقبض عليه في مستشفى في مدينة لايون، ووقت ما كان في السجن حاول ينهي حياته مرة تانية، وساعتها اتحجز أورلاندو في مستشفى للأمراض النفسية، ولما اتحسن شوية اتنقل لمديرية القضاء في ماناجوا اللي معروفة باسم التشيبوتي. في الوقت ده أمريكا طلبت من نيكاراجوا تسلمها أورلاندو علشان يواجه تهمة القتل من الدرجة التانية، واللي عقوبتها بتبدأ من 25 سنة وبتوصل للسجن مدى الحياة. لكن نيكاراجوا رفضت الطلب ده، وده طبعا زعل عيلة وأصحاب هالي جدا، لأن الحكومة النيكاراجوية بدل ما يسلموا أورلاندو قرروا يحاكموه في نيكاراجوا واتهموه بتهمة قتل النساء، والتهمة دي معناها القتل العمد للمرأة على إيد راجل بدافع زي الغيرة. وفي حالة أورلاندو كان الدافع إنه غيران عليها، لأن هاني كانت عايزة تسيبه هو مش عايز يبعد عنها. أثناء المحاكمة والدة هالي وأصحابها أكدوا للمحكمة في نيكاراجوا إن أورلاندو كان مهووس ومسيطر على هالي، وكان دايماً بيصرخ فيها وبيقطع لها كاوتشات العربية بتاعتها. بس المحققين قالوا إنه قتلها بدافع الغيرة لما اتأكد إنها مش هتكون ليه لوحده، ومع إن تشريح جثة هالي أكد إنها ماتت بسبب الاختناق من رقبتها، وكان واضح إنها ماتت في بيت أورلاندو، وكاميرات المراقبة أكدت إن هو اللي قتلها، لكن أورلاندو حاول يبين إنه ما كانش في وعيه وقت ما قتلها بسبب كمية الكحول اللي شربها في الليلة دي. ورغم إنه كان متراقب طول الوقت من ضباط مسلحين في المحكمة، إلا إنه كان باين عليه إنه مش مهتم ولا متضايق من اللي بيحصل حواليه، وادعى إنه كان تحت تأثير الكحول لما حصلت الجريمة. في البداية حاول أورلاندو يقول إنه مش فاكر أي حاجة عن قتل هالي، وإنه كان في حالة غير واعية
وقت وفاتها، بس لما سألوه عن تفاصيل الليلة دي كان فاكر إن في حاجات كتير حصلت يومها. المفاجأة بقى إن رغم كل ده ناس كتير من أصحاب أورلاندو في نيكاراجوا مصدقوش إنه عمل كده. بالنسبة لهم كان شاب لطيف وبيحب هالي، وما كانش ممكن يبقى مسؤول عن قتلها. ولحد دلوقتي في ناس منهم مازالوا شايفينه بريء، وبيقولوا إنهم ما شافوش عليه أي تصرفات بتدل على إنه متملك أو كان غيور. في النهاية بعد ساعة ونص من المداولات في المحكمة، القاضية اللي كانت مسؤولة عن القضية حكمت إن أورلاندو مذنب، واتحكم عليه بالسجن 30 سنة، وهي أقصى عقوبة ممكنة لجريمة قتل النساء في نيكاراجوا. أورلاندو ما كانش مبسوط بالحكم ده، وبعد سنة طلب يتعمل له تقييم نفسي تاني، لكن المحكمة رفضت الطلب، وبكده هو لسه بيقضي عقوبته 30 سنة في السجن. المدعي العام في مقاطعة برام أصدر مذكرة اعتقال ضد أورلاندو، ووعدوا إنهم هيطلبوا تسليمه لأمريكا بعد ما يخلص عقوبته في نيكاراجوا. وده معناه إنه حتى بعد 30 سنة دول لو أورلاندو رجع أمريكا هيواجه محاكمة تانية ممكن توصله للسجن مدى الحياة. دلوقتي بعد ما اتحكم على أورلاندو، ممكن عيلة وأصحاب هالي يلاقوا شوية سلام وراحة بعد اللي حصل ده كله. هالي هتفضل في ذاكرتهم كفتاة جميلة وذكية وودودة، ووالد هالي استلم شهادتها بعد تخرجها بشكل مؤثر، وكل اللي عرفوها لسه فاكرينها بكل حب واحترام. ولحد هنا خلص فيديو النهاردة، ولو عجبتكم القضية ما تنسوش تدعموا الفيديو بلايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، واشوفكم على خير في فيديو جديد.